المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باسمي وباسم أعضاء جمعية المنار للتراث الشعبي، تحية إلى الشعب الجزائري بهذه المناسبة الغالية، وهو شهر سيدنا رمضان. نطلب من الله سبحانه وتعالى يتقبل منا يعني الصيام والقيام. اليوم رايح نقدموا يعني بعض القصائد بمناسبة كذلك شهر التراث. لهذا راح نقدم قصائد في مدح النبي صلى الله عليه وسلم، قصائد اجتماعية، نتمنى إن شاء الله تكون في يرضى الجميع إن شاء الله. يا محمد جيت للعالم رحمة، ويا محمد جيت نذير وبشار، بيك حياة الأرض من بعد الزمة، وفرحت بيك الكاينة حتى الأشجار. لو ما نورك ما يكون الأرض اسمع، ولو ما نورك لا جبال ولا بحار، ولو ما نورك لا قمر ولا نجمة، ولو ما نورك ما طلع الناس النهار، لو ما نورك ما تجي حتى نعمة، ولو ما نورك ما تجي للأرض مطار، لو ما نورك باقي الدنيا أزمة، ولو ما نورك ما نبت فيها الخضار. خرجت الجهال من وسط الظلمة، بعثك ربي جيتنا جايب الأنوار، وفرضت الأيمان محلاها كلمة، ونطق الشهادة ينجينا من النار، وفرضت الصلاة عنا محتومة، 5 أوقات على المؤمن كل نهار، الزكاة مجبور من مالك قسمة، والصيام على البالغ والكبار، والحج اللي طاق حتى على اللعمة، هذو 5 أركان ما فيهم تغيار، تنهي على الحرام واللي مذمومة، توصي على اليتيم وتوصي على الجار، وعطيت الحقوق حتى للأمة، ما ترضى بالظلم تقهر في الأشرار، وعطيت الحقوق حتى للبكمة، قلت الرقة بالماشي واللي طار، واستوات الخلق تبنات الحرمة، وحدود الله دايروا للناس جهار، بيك اكمل في الدين وعملت البصمة، حصنته من كل جهة على الكفار، يوم رحلت هديت لأمة معصومة، ما فينا مظلوم ما فينا حقار، يا محمد راح القدر والحشمة، راه المسلم باع شرفه بالدينار، من بعدك ولات ذا الدنيا ظلمة، عبثوا فيها قيل جهل والفجار، مول العلم اليوم ما عنده قيمة، ومول المال سيدوه على الأحرار، وضاع القدس بيننا وين الكلمة، عاصمة اليهود داروها القرار، أمريكا وذنابها عادوا ثمة، والرايات مرفرفة ذا عيب وعار، تفرقنا كل من بعد اللمة، ولا من لم جراحنا وطفى النار، دم المسلم عاد ما عنده حرمة، من أجل الكرسي الموتى كل نهار، من العراق ليبيا شفت الأزمة، في اليمن والشام شاهدت الدمار، ولينا إرهاب نقتل بالعرمة، ياك المسلم باع شرفه بالدينار، من بعدك ولات ذا الدنيا ظلمة، عبثوا فيها قيل جهل والفجار، مول اللي عبثوا فيها قيل جهل والفجار، وضاع القدس بيننا وين الكلمة، وعاصمة اليهود داروه القرار، تفرقنا كل من بعد اللمة، ولا من لم جراحنا وطفاض النار، دم المؤمن عاد ما عنده حرمة، ومن أجل الكرسي الموتى كل نهار، من العراق ليبيا شفت الأزمة، وفي اليمن والشام شاهدت الدمار، ولينا إرهاب نقتل بالعرمة، ياك المسلم عاد في شعبه ودزار، شوهناه الدين ما عادت همة، ما عدنا نحترمه حتى من الجار، ياك احنا يا ديننا دين الرحمة، جاي يساوي بين العبيد والحرار. ألف صلاة عليك يا أبو فاطمة، يا محمد كل في ذيك الدار، ناول الوالدين وجميع الأمة، ويوم اللي تتقابل إسلام وكفار. وشكرا. قصيدة فيما يخص ندعي للوحدة ديما، يعني كما يقولوا ما بين الشعب الجزائري كإخوة، قلت فيها احنا رانا خاوة، ولاد الجزائر ساوى، ما فيناش عداوة، بالأمس كنا ثوار، وخواتي هزوا الهراوة ضد الاستعمار، احنا ضد العنصرية والحيوني العروشية، طرقوها ولاد الرومية تخطيط الكفار، قعدت تمشي كي البلية سابوها الأشرار، نحن كلمة البراوي خويا القبيلي والشاوي، كيما تيزي كي البجاوي وليزي وناس الهقار، ولا فرقة ماني جهاوي، عندي كل خيار، كيف العربي كي المزابي، وعلى الجار مصي ربي حتى على الكفار، في غردايا ثم صحابي نعرفهم تجار، رسالة من يسمع فيا وحنا عرب ومازيغية، وحنا يا راجل ولية ما فينا غدار، وما تلقى ورث الذرية نمحو هذا العار، حنا يا أمة محمد بسم الله واسمها نشهد، ما نرضوا بالعبد يفسد، ما نبقوا تقصار، والحسادة فينا تحسد لو صابوها نار، يا ربي تحمي ذا وطني والجزائر هي عيني، من صغري بويا وصاني حبك راه. البحار، انت جنة فيك جناني مغروس الجبار، بالقصيدة نظم الداوي يرشد في الاخلاق يداوي، يا سعد اللي راه راوي يشرب من الانهار، من الخير بدا يدعاوي، جاي من الكبار وشكرا. عبد الكادي عبد الجابر. انا ورقة. لا ورقة ورقة. يلا. 27 فبراير مليحة. اللي جاب. ده قاعد تعمل ببالك ما فيش عربي. إيه والله راك مش حافظ تسمى. أيوة. قصيدة فيما يخص وجدش. نبداو ديما بالقصيدة مدح الرسول عليه الصلاة والسلام. فيك يا ربي وندير قبل ما يدور عني الحول، نروى من حوضك يا ربي ونبرد الجو، صلوا عليه يا اهل الحكمة والقول. عليه الصلاة والسلام. هذه قصيدة على مناسبة الوباء تاع الكورونا، ربي يرفع علينا ان شاء الله ويشافي كل المرضى ويعافينا يا رب. نقول فيها راني متكي شاكي همي ليك يا مولانا، لا غناش يفرج ربي ويرفع عنا هذا الوباء، عشقناك يا الدنيا وتبعنا فيك هوانا، ما ظنيت يرجعوا ايامات العز والهنا، من كثرة الذنوب الاله راه زاد سوانا، عشنا بالخطيف والسرقة عمر الربا، ما عاد ينفع مال ولا جاه الحال راه شوانا، طمعة فيك يا اله ما تخلينا في العراق، انت الكريم الحنين اللي ليك شكوانا، رحمتك واسعة بيك يرجع لينا لهنا، جاه محمد المختار اللي فيه دوانا، سمعنا اخبار الخير واللي فيها مشفانا. القايد صالح الله يرحمه، بهذه المناسبة نترحم عليه، اللي حقيقة جنب الجزائر كثير من الكوارث، وانا هذه ولو انها ابيات صغيرة قصيرة ولكن ما جدت به قارحتي وافتخر بها هذه الابيات. ابكي يا عيني على ناس العهد حماة الوطن، من حماة الوطن من هجوم العديان، اهل العز ولاد الثورة والسن، الشعب كانوا ليه حراس متان، صالح وفالح من صغر وقايد، جنب البلاد طوفان الوديان، وصلها للامان حرصها مثل الفهد، ما دخلوا لنا حساد لا وقعدنا احنا لسياد، وقعدت الجزائر واقفة عليها بالله والشجعان، يا ربي يرحمه راني عليه قاصد، ودخلوا للجنة مع محمد العدنان، وسط الجزائر من كل الحساد. في مدح الرسول نقول فيها بغيتك يا الماحي تشبع فيها يوم الضحى، عطاك مولانا ياك انت حق الشفاعة جهار، انت زين البصر تخرج منك الانوار، انت اللي جعلك الله للعاصي بشار، بيك تجعل الرحمة بين الناس والجار، طامع نصلي في روضتك عندك النهار، ندعي ربي لما ندعي ربي وما عاد بعدها نحتار، صلي يا ربي عليه قد ما قالت الاذكار، ان شاء الله نعدي فرض ونرجع للدار. اذا الكلام اسمع ليا بالك تغرك الدنيا وتاكل مال خوك، ما تخليش تغرك هذه الدنيا، عيش الحلال رانا احنا نوصوك، كون عاقل ما تخدمش الدنيا وما تخلي يقولوا عنك صعلوك، شفت فيها كثير تايهه في سنية والناس غالطه كثير يعسوك، الحرام صبح عندهم هديه، ويصير لك كيف الذيب اللي مزعوق، انا طلبت القدرة الالهية صنفني يا خاوتي من الحزب المهموك، انا اللي نمشي معاكم بالنية، حطيتوني في الطريق باقي فوق، حطيتوني في طريق فوق عرمة شوك. والسلام عليكم.